يا عمر اخطب يا حمارة. عمر ايه ده؟ سامية؟ لا لا سلوى لا سلمى صح ولا انا الاسم؟ لا هو سلمى حبيبي. الرباط كان هيتفك يا حبيبتي. ايه لا اعدلهولك بقى. اخد بالك بالرباط. معقول كده؟ ثانكس بيبي عزبتك. ايه ما عرفتكيش سوسكا خطيبتي. سلمى طليقتي. لا حبيبتي خلعاه. حدا بيخلع هيدا القمر؟ مش قلت لي خلي عندك راوند تيشر ولا ده؟ الله يخرب بيتك انت بتعمل ايه هنا؟ يا عم انت لازم تظهر معايا في كل فيلم. يا سبكي انت ما بتعرفش تمثل. همثل وهرقص وهغني وهعمل كل حاجه وبفلوسي. انت بتحقد عليا، انتوا اعداء النجاح. يا سلمى يا حرق دمك يا سلمى عيني عليكي يا اختي. اهدي بقى يا سلمى بقى اهدي شويه عشان خاطر خدي الدواء ده وانت هتهدي خالص. امسكي عيني عليكي يا اختي. يا غلبانه يا سلمى. انا اشوف كل اللي انا شايفاه. ماشي يا عمر ماشي يا عمر. لا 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 ايه يا مجنونه كل ده؟ ايه ده؟ هديتي؟ والله انا لحقت. انا هتجنن يا هبة هتجنن. ببقى انا اللي خلعاه وهو اللي كدني ولا لو شفت البنت الخطيبة؟ ايه حلوة؟ خالص عادية جدا ما فيهاش ريحة الأنوثة. بنت مقفعة كده انت عارفة ذوق عمر بقى. هو عمر اصلا عمره في حياته عارف واحدة حلوة غيري؟ وانتي من غزلي ما تسيبيه يلبس. صراحة يا هبة البيت قطعة وسطها وسطها قد رقبتي ومن فوق حاجات ومن تحت حاجات وفي النص حاجات كلها حاجات. عارفة البنات اللي بترسموا في الكاريكاتير اللي هي عاملة كده دي؟ عاملة كده بالظبط. ولا شفايفها بقها هيب عامل كده تحسي واخد وضع البوس على طول جاهز لوضع البوس. طب اهدي بقى هنشوف لها صرف. مش قادرة قلبي ايه؟ قلبي مش قادرة سفحتي علبة المعدة كلها. يعني ايه؟ يعني انا هموت؟ لا اتصلي لي بسرعة بالدكتور علاء. علاء؟ يا عمر المكان قفل بقالنا ساعتين قاعدين ما بنعملش حاجه. يلا نمشي بقى. يلا يا عمر بشرفك. ما بحب اشوفك هيك انا. سلمى عيد ميلادها بكره. انا كنت متخيل اني اقدر انساها واعيش من غيرها. طب هي ازاي قدرت ما تكلمنيش طول الفتره اللي فاتت دي؟ معقول بعد العمر ده كله تطلع سلمى ما بقتش تحبني؟ معقول المرة دي بجد مش هنرجع لبعض تاني؟ ايه يا عم الهبل ده؟ بتتكلم عن صاحبتك يا عمر؟ دي سلمى يا عمر. ما هو حق جيمي. اكيد هي مشتاقت لك مثل ما انت مشتاق لها. يا ريت. اوكي؟ اوكي ماشي. عمر. لا اله الا الله. محمد رسول الله. يس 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 حبيبتي يا سلمى اخيرا هشوفك. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des
l'amour de tous les jours, ça me fait quelque chose.